شو هو الماسترينج؟ الكل بيحكي عن الماسترينج، اليوم صار ترند، كل الناس تحكي عن الماسترينج، حتى الناس اللي ما بتفهم بالساوند صاروا يقول لك ماسترينج وماستر وكل هاي الامور. يا هل ترى الماسترينج ممكن يغير ملامح اغنية كاملة؟ خليك معاي وراح نشوف بهذا الفيديو. اهلا وسهلا فيكم مجددا مع كارم مطر في قناة كارم مطر للموسيقى. انا زي ما حكيت ووعدت من قبل انه هاي القناة راح تكون منوعة، راح نحكي مع فئات الناس والجمهور، وراح نحكي كمان مع البرو يوزرز او المبتدئين. في هذا الفيديو هو موجه للناس اكثر المختصين في عالم الاستوديوهات، واكثر للمطربين اللي بتوجهوا وبتعاملوا مع استوديوهات. موضوع الماسترينج اليوم الكل عم بيحكي عنه، والماسترينج اليوم موضوع لا يقل أهمية عن أي مرحلة من مراحل بناء العمل الأغنية أو عمل موسيقي أو أي عمل فني. اللي بدي أحكيه إنه يتوقع الفنان أو المنتج صاحب العمل لما نخلص الموسيقى من استوديو والموزع ويحضروا الموسيقى ويسجلوا وكل إشي إنه يبعتوها لشخص يعمل ماسترينج، إنه الأغنية تنقلب وتصير هي عالم تاني وتصير كأنه سحر، صار إشي مختلف. هذا تفكير خاطئ. الماسترينج هو لا يتعدى من 5 ل 8% من تجميل جمال الأغنية القائم من الميكس والكلام واللحن والتنفيذ وكل هاي الأمور. العمل الموسيقي لازم يكون صح توزيعيا وتسجيل وأداء وعزف، لازم يكون كل إشي مدروس معمول بطريقة صحيحة حتى يزبط الميكس. وإذا زبط الميكس ممكن إنه الماسترينج يعمل الهوايل في هذا العمل. فإذا وصلك اليوم عمل اللي هو الميكس تاعه سيء، التسجيل مش صحيح، كل ما يتعلق في الأمور أو في بعض الأمور اللي هي منيحة وفي بعض الأمور اللي هي سيئة، ما تتوقعش إنه الماسترينج يشتغل 100%. أنت التنفيذ، التسجيل، التوزيع كان 50%، الماسترينج راح يضيف يعني جزء صغير. كل البرودكشن كان مهني بكل معنى الكلمة، فراح تحس إنه عن جد الماسترينج عم بيزيد وعم بيصلح وعم بيجمل هذا العمل. مين الشخص اللي لازم يعمل الماسترينج؟ الشخص لازم يعمل ماسترينج لازم يكون، أنا حسب رأيي بخبرتي الشخصية، بيكون سامع إلى آلاف الأغاني كريفرنس براسه ومعلومات في دماغه، سامع كل أنواع الأغاني من جاز، بوب، إلكترو، حتى تراديشنال ميوزك، حتى موسيقى من موسيقى قوميات، أنا عارف حضارات الهند، الصين. يكون عنده ملم ومخزن في راسه لجميع الأنماط الموسيقية في العالم. بقول لك أنا أوكي بعمل ماسترينج لموسيقى عربية، شو لازم أسمع الهندي، شو لازم أسمع الصيني، شو لازم أسمع موسيقى أفريقية؟ بالعكس، كل هاي الحضارات كل هاي الأنماط الموسيقية هي بتبني إشي معين في راس مهندس الصوت، إنه يقدر يستعملها في أسلوب اللي يتناسق مع العمل الجيي الشرقي أو الموسيقى الشرقية، خلينا نحكي بين قوسين. فكتير يكون عنده مكتبة موسيقية في دماغه وسامع كتير ليقدر يعمل ماسترينج. هاي شغلة كتير مهمة. الأدوات اللي يستعملها في الماسترينج اليوم في نوعين الماسترينج، في ماسترينج اللي هو أنالوج عمليا في أجهزة اللي هي خارج البوكس الكمبيوتر، وفي ماسترينج اللي هو من خلال الكمبيوتر. في كتير نقاشات مين أحسن ومين أفضل ومين هذا موضوع كبير ما بدي أفوت فيه حاليا. فإذا الواحد بده يشتغل في أجهزة اللي هي خارج الكمبيوتر فلازم هي تكون كلاس A، لازم تكون هي أجهزة لها تاريخ وإلها نجاحات وماخذ جوائز ومهندسين صوت اشتغلوا عليها وعارفين كيف يستعملوها. كتير مهم اليوم نشوف اسم جهاز معنا مصاري نروح نشتريه يلا نبلش نشتغل عليه. بالعكس، الأجهزة اللي هي متطورة كتير والأجهزة اللي هي بكواليتي كتير عالية، الشخص اللي فيش عنده خبرة ما بيعرف يستعملها راح يفوت بالحيط. برامج الكمبيوتر في ملان مئات وألوف البلاجنز الموجودة حتى تستعملها في الماسترينج، ولكن في فخ كبير الكل بغلط فيه. اليوم أي شخص بيجي إنه يعمل ماسترينج، إذا ما كانش هو عنده خبرة طويلة أو مبتدئ خلينا نقول، ببلش بحط هالعمل
ببلش يحط كل ما في عنده ويجرب كأنه مجبور يزيد ايكولايزر، مجبور يزيد ليميتر، مجبور يزيد كومبريشن، مجبور بقعد يلعب في العمل ويزيد ويجرب شو في عنده برامج او بلجنز لاضافات على الصوت. فبتضيع الفكرة، بخرب الموضوع، ما بيطلع ولا بأي نتيجة في النهاية. نصيحتي اللي بده يسمع أو بده يعمل ماسترينج لازم يسمع القطعة من 3 ل7 مرات، يسمعها، وإذا ما غدرش ما حسش حاله إنه راح يضيف لها إشي يتركها لتاني يوم حتى إنه يقدر يعملها ماسترينج. لازم يكون عارف وحاطط أهداف ومسيطر على نفسه إنه ما يطلعش عن المسار، ما يكونش في إغراءات لبرامج بلكي بجرب هاي بلكي بتزيد هاي. في كتير أغاني وصلتني سمعتها الميكس رائع كل شيء جميل، ما بدهاش ولا أي إشي، فقط بالماسترينج أنا عملت حطيت ليميتر لا أكتر ولا أقل، لأنه أي إشي بده ينزاد على الميكس راح يخرب كل الموضوع. ما تحس إنه أنت مجبور تضيف وكتر برامج كتير حتى أنت تحس إنه أنا والله تعبت وأنا طلع معي ماسترينج منيح. وشغلة أخيرة اللي بده يعمل ماسترينج إذا ما كانش في عنده مونيتورات اللي هي بدرجة كتير عالية من الكواليتي ومعتمدة لأنه واحد يعمل ماسترينج عليها، لازم يجرب ويسمع في عدة أنواع سماعات، ويقارن، يسمع في لابتوب، يسمع في آيفون، يسمع في السيارة، في الاستوديو، يريح دنيه، مش كل وقت يكون تعبان، يكون مرتاح، يجرب يحاول يفقد الماسترينج في عدة أماكن. تحياتي للجميع، مني كارم مطر. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل المضامين المشوقة بهذا العالم، عالم الاستوديوهات وأسرار الفن وعالم الموسيقى. تحياتي للجميع وإلى اللقاء.